الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن، ترزقوا وتنصروا وتجبروا، واعلموا أن الله بما تعملون بصير، وأن الله ليس بغافل عما تعملون. واقتفوا آثار سنن سيد المرسلين، فإن السنن هي الأنوار، وزينوا قلوبكم بحب النبي الكريم، فإن الحب هو الإيمان كله. ألا لا إيمان لمن لا محبة له، ألا لا إيمان لمن لا محبة له، ألا لا إيمان لمن لا محبة له. كما روى الشيخان عن أنس رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. ولا بد لكل مؤمن أن ينغمس في حب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يكون النبي صلى الله عليه وسلم حبيبا ومحببا لدى الناس جميعا. وفضائل حب النبي صلى الله عليه وسلم كثيرة، منها أن نعيمان رضي الله تعالى عنه كان يشرب الخمر مرارا وتكرارا. مرة أتى الناس به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلد، فقال رجل منهم: كم يشرب وكم يؤخذ وكم يجلد؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلعنوه، فوالله ما علمت إلا أنه يحب الله ورسوله. وأن الصحابة رضي الله تعالى عنهم كانوا يفيدون أنفسهم وأموالهم في حب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويحبون الرسول من أعماق قلوبهم، كما قال الأعرابي من بني عذرة: يا رسول الله، والله إني لا أحبك. فقال: انظر ما تقول. فقال: والله إني لا أحبك. فقال: انظر ما تقول. فقال: والله إني لا أحبك. فقال: إن كنت تحبني فأعيد للفقر تشفعها، فإن الفقر أسرع إلى من يحبني من السيف. وحقا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان مستحقا للحب والمحبة، لأنه كان متحليا بكل صفة من الصفات العالية الظاهرة والباطنة، كما قال حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. وقال: ما إن مدحت محمدا بمقالتي، ولكن فتحت مقالتي بمحمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جبار كريم ملك رؤوف رحيم.